مجروح، متألم. شو تسوي يعني؟ إيه ليش تكابر؟ خوب احكيهن نفسها. لا، هن. ليش؟ هن ذني؟ يقول ثقيلة وجوهكم يا اعزاز شجره. احنا ترى شراية حكي بالسلام ونعرف الله الحكي، فوق انت قلت هن الله. ذني. ثقيلة وجوهكم يا اعزاز شجره. ايه. مني والدمع خنيار. شو جرى؟ انا غاون بالله بثمر شجرة، اخذ حكي وعصى الرحمن بي. لا حول الله. عيد هذا البيت خلي يسمونه المشاهدين ويعرفونه. ثقيلة وجوهكم يا اعزاز شجرة، مني والدمع خنيار. شو جرى؟ انا غاون بالله بثمر شجرة، اخذ حكي وعصى الرحمن بي. لا حول الله. هو يقول ها. قلت ماشي غير جيلك وانا جيلك، ومحفل تغثني وانا جيلك. الله الله الله. تماشي غير جيلك وانا جيلك، ومحفل تغثني وانا جيلك، خبر منك يجيني. وانا جيلك. وانا جيلك قبل لا تتعب اجدامك علي. الله. سلامتك. الله الله الله. ابو سلام، انصف غيرك من الشعراء. والله انصفهم كلهم. حسن المري رحمه الله على روحه، ابو حافظ العطار. الله يرحمه. يقول اتقلب كم طريح بارض بساي، منك بالهوى ما اقول. بساي. اذا ما يثبت البسمار بالساي، القطن والساي قيمة نسوي. الله. ايضا حمل السوق يقول شمالك تهدم بعزمي وانا بناي، واشوفك رايح بني. انا بناي. اللي عنده ولد متونس وانا ابني، مش بضدي قبل لا كد عليه. الله. اجاب واحد من الشعراء قال له نخيت الهدم العالي ويا بناي، وخبرك ما فرد مرة. ويا بناي. ابد ما فات تعلومه ويا بناي، تعبني والطبايع ذيك هي. الله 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 الله. اجاب الحاج دحام قال له علي من نركض ونتعب وانا بناي، الدين ويدياني. وانا بناي. الناس تزوم ببناها وانا بناي بسجن والنوم مصرفهم عليه. الله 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 الله. عليك. الله.